السلام عليكم حبايبي التلاميذ ديال دوزيام باك. نهضر هنا مع التلاميذ ديال دوزيام باك بي سي و اس في تي و سيونس مات. في هذا الفيديو غنكملوا لا كوريكسيون ديال الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدوره العاديه 2021 بالنسبه لشعبة العلوم تجريبيه مسلك العلوم الفيزيائيه خيار فرنسي، وغنخدموا بالضبط التمرين الثاني اكزرسيس 2. بون انتبهوا معايا. فوالا لي نونسي ديال التمرين. afin de déterminer la relation هو التمرين afin de déterminer la relation gène caractère, on propose l'étude de l'hémochromatose, une maladie héréditaire المرض اللي هو وراثي une maladie héréditaire qui entraîne chez l'homme une accumulation يعني تجمع شنو accumulation تراكم ديالاش progressive دي fer تراكم ديال الحديد فين في لو فوا دون لو فوا الكبده البنكريا و لو كور في البنكرياس وفي القلب لو فوا البنكريا و القلب. اذا هادو من هما لي سيمبتوم ديال هاد لا مالادي هادي. يعني سميتو لو فير يعني الحديد كيتجمع في لو فوا لو بنكريا وفي لو كور يعني في الكبده وفي البنكرياس وفي القلب. لو فير اي ان مينيرال اسونسيال. الحديد واحد المعدن اللي هو اساسي impliqué dans de nombreuses réactions métaboliques يعني تيدخل في بزاف ديال التفاعلات الاستقلابيه. mais il devient toxique تيولي سام فوقاش lorsque sa concentration منين التركيز ديالو dépasse les valeurs normales منين تيولي التركيز ديالو تيفوق لا نورمال يعني la valeur يعني القيمة العادية. Les stocks de fer sont strictement adaptés aux besoins de l'organisme. Cette régulation se fait sous l'effet de l'hepcidine, c'est une protéine, l'hepcidine, une protéine sécrétée par le foie au niveau des cellules intestinales, entérocytes, ou s'effectue l'absorption des fers alimentaires. Et بالنسبة للفير alimentaire, l'absorption ديالو s'effectue au niveau ديال les cellules intestinales اللي سميتهم entérocytes. بالنسبة للفوا الدور ديالها ملي تيكون ان اكسي ديال لو فير في لو سون فلو فوا شنو كدير لو فوا السكريت يعني تتفرز واحد البروتين سميتو ليبسيدين اللي غيدخل حتى هو في لا ريغولاسيون بيان سور ديال لو فير في لو سون. لو دوكيمون 1 مونطر لي زيليمون كي انترفيان دون سيت ريغولاسيون. هذا هو التمرين. à partir du document 1 décrivez هاد document. à partir du document 1 décrivez le mécanisme يعني الآلية de régulation آلية تنظيم تراكم الحديد au niveau de l'organisme. à partir du document 1 انطلاقا من هاد الوثيقة هادي décrivez le mécanisme de régulation du stock آلية تنظيم تراكم الحديد au niveau de l'organisme. et déduisez خرج استنتج l'effet de l'hepcidine. خص تعطينا l'effet ديال l'hepcidine. يعني هنا كاينين جوج ديال الاسئله. دونك هنا غنشوفوا نحاولوا نفهموا ولا نديكريفيو هاد لو ميكانيزم. شنو تنلاحظوا هنا شنو تنشوفوا هنا تنشوفوا هنايا هاد لا سيلول هادي سميتها لا سيلول انتستينال. شتيها هادو كل هادشي هاد لي سيلول هادو elle forme la paroi intestinale. هذه هي la paroi intestinale elle est constituée de plusieurs cellules intestinales. هنا في هاد لا باروا هنا في لا باروا انتستينال وبالضبط في سيلول انتستينال كنشوفوا هنا في هاد البلاصه هذه اللي هي قريبه لا ليميير انتستينال. لان هنا شنو كاين هنايا لا ليميير انتستينال فيها لو فير اللي كيجي من التغذيه لو فير اليمونتير يعني لو فير اللي كيجي التغذيه. بيان سور لو فير غيجي من التغذيه. هنا هاد لو فير اللي كيجي من التغذيه شكون اللي غيدخلوا لا سيلول تيدخلوه دي ترونسبورتور. ها هما كاينين هنا دي ترونسبورتور دي فير. ها هما تيكونوا داخل هنا كاينين في هاد الغشاء ديال لا سيلول هادو هاد سميتو هاد لا سيلول il fait entrer à travers les transporteurs ديالها il fait entrer le fer dans la cellule. يعني le fer sera
passer de la lumière intestinale vers les cellules à travers ou via les transporteurs de fer. Le cylindre via les transporteurs de fer. توصل le fer هنا. autre transporteur سميتهم لي ferroportines. هاد لي ferroportines غيترانسبورتيو تاني لو فير من الوسط ديال من l'intérieur ديال la cellule intestinale vers le sang. هذا شنو هو le sang. هنا augmentation de fer circulant. fer circulant يعني le fer اللي كاين في البلازما. يعني لو فير اللي كاين في البلازما هو لو فير اللي كاين في الدم، غادي يولي بكثره هنا. اذا هذا لو فير ملي تيولي في الدم فين غيدي؟ غيوصلو لو فوا. منين تيولي لو ستوك دي فير ابسوربي كيكون اون اكسي، كاين اون اكسي في لو سون وبيان سور وكاين حتى في يعني وصل لو فوا. لو فوا غادي شنو غيدخل، شنو غيدير هاد لو فوا؟ غادي يعني لو فوا هو تنقول لو فوا تنقول الكبده، شنو غادي يدير؟ الفاسيكريتي، لان هاد الكميه الكبيره هاد ليكسي كميه كبيره اون اكسي، الكميه الكبيره ديال لو فير هي اللي كتاكسيتي، راه كتاكسيتي تتهيج لو فوا باش تخلي لو فوا اشنو تدير؟ لو فوا يلفا سكريتي ليبسيدين، البروتين سميتها ليبسيدين. هاد البروتين هادي اون فوا سكريتي شنو الدور ديالها؟ il va dégrader la ferroportine، غاديغرادي هاد لي ترانسبورتور هادو تديغراديهم. منين تيديغراداو هادو اذا لو فير شنو غيوقع ليه؟ ما غيبقاش يباسي، ما غيبقاش يدوز لو سون. منين ما غيبقاش يدوز لو سون اذا لابسوربسيون هي لو باساج ديال لو فير من لا ليميير انتستينال فير لو سون. هاد لو باساج ديال لو فير ما غيبقاش، غيتبلوكا. ومنين ما غيتبلوكا لابسوربسيون ديال لو فير بيان سور لو فير فين غيدير؟ غيتجمع في لي فيريتين. accumulation de fer dans la protéine de ferritine فين تجمع. اذا هنا الدور ديال ليبسيدين شنو هو؟ الانيب لو باساج ديال لو فير فير لو سون. وشنو تيدير اخر ثاني؟ و البلوك l'absorption ديال لو سون، يعني لو باساج دو سون دو لا lumière intestinale vers le sang ou bien vers le plasma. إذن هذا هو سميتو، ها هو عندنا سميتو ديال السؤال، وراني نوريكم الجواب اللي عطاوكم هما. تابعوا بلاتي. l'absorption intestinale، ها هو الجواب على السؤال هو هذا. l'absorption intestinale des fers est assurée par les entérocytes. Les entérocytes هما les cellules intestinales via يعني à travers، via هي à travers son transporteur، الناقل ديالهم راه وريتكم الناقل via son transporteur. منين تيدوز هاد l'absorption intestinale des fers est assurée par l'absorption يعني le passage ديال le fer من la lumière intestinale vers l'intérieur bien sûr vers l'intérieur ديال les cellules. L'absorption intestinale de fer est assurée par les entérocytes via son transporteur. Une fois تيدخل تما شنو هنا؟ entraîne، هاد السهم هذا تيدير entraîne يعني entraîne يعني provoque يعني تتأدي إلى passage des fers vers le sang. من بعد غيكون من تجمع لو فير في الداخل ديال لا سيلول شنو غيتبعو؟ passage des fers vers le sang، غيمشي للدم. passage des fers vers le sang à travers les ferroportines، هما sont des transporteurs يعني نواقل. عاوتاني ان فوا غادي يدوز لو سون، من لو سون فين غيمشي؟ هادو سي كو entraîne en cas d'augmentation des stocks en fer، يعني لو سون غادي يولي فيه لو فير بزاف. لو فوا وهذاك لو ستوك اللي كيكون في لو سون راه غيمشي لو فوا. من غيولي عندنا ان ستوك ديال لو فير في لو فوا سكريت ليبسيدين. هذا سي ان بروتين. هاد ليبسيدين اش غيدير؟ غادي يدير لا ديغراداسيون دي فيروبورتين. هذوك لي فيروبورتين شنو هما قلنا؟ سون دي ترانسبورتور يعني النواقل، غادي يهدمهم ديغراداسيون ديالهم. منين غادي يهدم هذوك النواقل اللي كيدوز معاهم لو فير va entraîner inhibition des passages de fer des cellules intestinales vers le sang. ما يبقاش يدوز inhibition يعني تيمنع الباساج، تيمنع لو باساج دي فير، ما تيبقاش لو فير يعني الحديد يدوز من لي سيلول انتستينال فيغ الدم.
et accumulation de fer au niveau des cellules ماشي hépatique, cellules intestinales. هنا passage des fer, il inhibe le passage des fer des cellules intestinales vers le sang et accumulation de fer au niveau des cellules intestinales ماشي hépatique, هذا راه غلط هنا. intestinale dans la ferritine, داخل لا فيريتين، يعني كيتجمع لو فير داخل لا فيريتين وراه عندكم في الرسم. دونك ليبسيدين هذا البروتين شنو كيدير؟ il diminue le fer circulant. من تنقول fer circulant يعني لو فير اللي في لو سون، راه كاينه عندكم في الرسم. هاهي لو فير سيركولون، هاي augmentation des fers circulants، ولا نقولوا لو فير دون لو سون، لان لو سون راه الدم شنو لو فير كيدير في الدم؟ تيتحرك سيركولون، يعني السيركل تيتحرك الدم، تيدور في الدم. اذا شنو قلنا هنايا؟ دونك ليبسيدين ديميني لو فير سيركولون ولا لو فير بلازماتيك ولا ديميني لو فير دون لو سون en bloquant son absorption intestinale. en bloquant تتحبس son absorption. L'absorption هي le passage من la lumière intestinale vers le sang en bloquant son absorption intestinale. هذا هو الجواب اللي كان مطلوب منكم ديروه. ندوزو السؤال الثاني. السؤال الثاني فوالا السؤال الثاني تابعوا معايا. La synthèse hépatique de l'hepsidine est déclenchée. La synthèse hépatique d'hepsidine est déclenchée par la protéine HFE. Cette protéine est codée par le gène HFE localisé sur le chromosome 6. Chromosome numéro 6. Ce gène existe sous deux formes alléliques. جوج ديال الحليلات. L'allèle HFE sauvage codant pour une protéine HFE normale طبيعية qui permet la synthèse normale de l'hepsidine chez une personne sainte، يعني عند الإنسان عادي. L'allèle HFE muté يعني طافر codant pour une protéine HFE anormale يعني غير عادي qui induit la perturbation de la synthèse de l'hepsidine chez une personne atteinte de l'hémochromatose، يعني ما تتخليش تم لا سانتيز ديال ليبسيدين ولا كتم لا سانتيز ديال واحد ليبسيدين اللي هي انورمال بيان سور. La perturbation de la synthèse de l'hepsidine chez une personne atteinte de l'hémochromatose. Le document 2 présente les séquences nucléotidiques codantes des deux allèles HFE, brin non transcrit de l'ADN, et le document 3 dans le tableau du code génétique. Voilà le tableau du code génétique. وهنا هذا l'allèle sauvage ou l'allèle muté. مطلوب منا شنو مطلوب منا؟ en vous basant sur les documents 2 et 3. هذا le document وهذا le document شنو غنديرو؟ déterminer la séquence d'acide amine. يعني هنا باغيين منا البوليبيبتيد ou bien le protéine, la séquence d'acide aminique et la protéine HFE correspondante à l'allèle HFE sauvage et l'allèle HFE muté. Déterminer la séquence d'acide aminique et la protéine HFE correspondante. Déterminer la séquence d'acide aminique. La séquence d'acide aminique de la protéine de la protéine HFE correspondante à l'allèle HFE sauvage et l'allèle HFE muté. يعني ديالهم بجوج ديال هذا وديال هذا. ها صافي هادشي اللي طالبين منا. هنا ما طلبوش منا نديرو لا ار ميساجي، ولكن حنا خصنا نديروها لان باش نديرو البروتين باش نخرجو لا سيكونس داسيد اميني خاصنا ضروري نخرجو لا ار ان ميساجي. وهنايا ملي كنقراو خاصنا هنا نسطرو على هاد لي دو بغان هادو بجوج راه بغان نون ترانسكري de l'ADN. Ce sont des brins non transcrits. يعني خصنا نحولوهم لي بغان ترانسكري ولا نخدمو بهادي. غير الا بغينا نخدمو بهادي نخليو هذا غير تي نحولوها ليو. لكن لي ذكي
كما قلت لكم، يا اما كندير سميتو تندير البغان، لو بغان اللي هو ندير هنا، ندير هنا بغان نون ترانسكري ونكتبو ياك، وعاد ندير هنا تحت منه بغان ترانسكري بغان ترانسكري دات دي ان، والبغان نون ترانسكري دات دي ان، نكتبهم بجوج وعاد نخدم من تحت لاير ان ميساج بيان سور. ولكن يمكن لي نكتب نيشان، نكتب هذه وهذا لا ليل اش اف او سوفاج، نكتب ليه نيشان لا ار ان ميساجي ديالو نيشان. شنو غادي ندير؟ لو بغيت نكتب لا ار ان ميساجي بلا ما نضيع كاع الوقت، انا نكتب هنا لا بغا ترونسكري نكتب هذا، وعاد نكتب بغا نون ترونسكري نكتبها هنا، وعاد نكتب لا ار ان ميساجي. راه نجي نكتب لا ار ان ميساجي ديال هذا نيشان. لا كنت عارفه شنو كندير، كنت يعني مأكد من داكشي اللي كندير وعارف شنو كندير. اذا هنايا شنو هنا؟ عندي سي ا جي، وعندي هنا ا جي ا، وعندي هنا تي. هنا في لا ار ان ميساجي ما خصنيش نكتب التي، في بلاصتها غندير او ا او، وعندي هنايا ا سي جي، وعندي هنا او جي سي، وعندي هنا سي ا جي، وعندي هنا جي او جي. وهنا كتبت العنوان الميساجي ديال سميتو لاليل اش اف او سوفاج. هذا لاليل اش اف او سوفاج، هذا العنوان الميساجي ديالو. خصني دابا نكتب هنا غير لا سيكونس بيبتيديك ولا بولي بيبتيد اذا هذه دابا نكتبها وغندوز لارين ميساجي ديالاش ديال اش اف او ميتي. شنو عندي؟ سي ا جي ا جي ا اي ا اي ا سي جي اي ا سي سي ا جي جي اي جي. انا كتبت الار الميساج. اذا تيبقى لي دابا لي بولي بيبتيد. دابا هنا نخدم، وبغيت ندير هذه راه غندير واخا هي شويه طويله، راه غندير لو بران ترانسكري وندير لو بران نون ترانسكري ونعاود نخدم ثاني، نخدم عاد لاير الميساج ديالي. راه هذاك الشيء غادي يعطيني، راه غيكون صحيح، هذاك صحيح وهذا صحيح. ولكن الا بغيت نختصر راه غناخذ هذا النيت، هذا ديال نون ترانسكري نخليه هو النيت، غير فين ما كاينه تي ندير بلاصتها اي. هاي كما كتشوفوا صافي. اذا غنمشي دابا لهنا لهذا باش ندير. عندي هنايا سي ا جي سي ا جي سي ا جي هي جي ال ان غلاند. هنا غنديرو ليزون ا جي ا جي ا جي ا جي ا ها هي ا جي ا جي ا جي ا هي ارج لارجينين ا جي ا. ثم تنديرو تي ا تي، يعني يو ا يو يو ا اي يو يو ا يو يو ا اي. تير هادو كلهم حتى هنا، راه هنا جي ال
ان ارش بحال بحال. هنا تاني تير، هذه ما عندناش مشكل فيها. اذا شنو بقى ليا؟ هذا ا سي جي وهنا ا سي جي بحال بحال. نشوف فين هي هاد ا، ها ها سي ها جي، ا سي جي ا سي جي ا سي جي. ندير لها تي اش ار تي اش ار. كتشوفيني اش كندير بعدا؟ ها شتي انا كنخدم ها، كنخدم بهذا. راس تعرفوا تخدموا به، شفتكم ما تترونوا. ها اذا انا بغيت دابا بغيت اي جي سي اي، درت 4 اي جي سي اي جي سي. هنايا اي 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 جي سي اي 4. هنا اي جي سي 1 2 3 4. هنا اي جي سي، هنا اي جي سي. هنا شنو؟ هنا اي جي سي 282. وهنا 1 2 3 4 اي ا سي اي جي سي. هنا اي ا سي 282. هنا شنو عندي؟ هنايا اي جي سي اي. شوفوا هنا اي جي سي اي، ها اي جي ها جي والسي اي جي سي اي جي سي. هي سيستين، هي سيستين. ونهبط لتحت. عندنا هنايا، خليني نكمل فوق ونرجع لتحت. سي ا جي سي ا جي سي ها هي. وفيني ها سي ها سي ها ا سي ا جي ها جي سي ا جي سي سي ا سي ا جي. ها سي ا جي شنو فيها؟ سي ا جي هي سي و ا وها جي. سي ا جي فيها جلاند. واش بقى ليا؟ جي اي جي جي ها جي. شوف تاني جي وجي اخرى. لا جي اي، فين هي اي؟ جي و اي هنا، ها اي جي هنا وهنا اي جي اي. وشنو تابعها؟ جي جي اي وجي هنا جي اي جي. فال شنو تناخذ من هنا، من هاد البلاصه ناخذ من هنا وناخذ من هنا وناخذ من هنا 3 الحروف. دابا ندوز لتحت. لتحت وصلت ل اي ا سي يو. ها يو و ا و سي يو ا سي. يو ا سي يعني تيروز. يو ا سي هي تير. يو ا سي يو ا سي هي تير. تيروزين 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 لا تيروزين. وجي ا سي راحنا عارفه جي ا سي هي جراند. والجي اي جي راه بقات كيف كان هي فال. اذا هنا شنو عندي؟ عندي ها هما بحال هادي بحال هادي. يعني عندي هاد التريبلي هذا، هاد الثلاثيه هادي هي اللي فيها الاختلاف. هنا عندي جي وهنا عندي ا فقط. الشيء الاخر كلشي كيف كيف. اذا لا داعي باش هنا ندير حاجه وهنا ندير حاجه اخرى. وانا عندي كيف هي الاولى نشوفها، نشوف شنو هو اللي عندي مختلفين، نشوفهم ما معناش انا خاسره. نشوف التمرين كامل، نشوف شنو فيه، شنو الاختلاف اللي كاين، شنو منقوص، شنو زايد، شنو اللي بحال بحال. شنو هذا هو شنو انا خدمت التمرين. خاصني نعرف شكون اللي زايد، شنو هما. لان كاينين عندنا 3 ميوطاسيون. نشوفوا من بعدا فينا هما، لان هما اللي كنهضروا عليهم هنا. لي ميوطاسيون 3، واش ديال الحذف، واش الزياده، واش النقصان، واش. لا خصني نشوف هذوك هما اللي نعرف، هما الاولين نشوفهم. اذا شنو تلاحظوا هنايا عندي في هاد التريبلي هذا، في هاد الثلاثيه هذه عندي هنايا او، عندي هنايا او، عندي هنا جي، عندي هنا ا، وعندي هنا سي وهنا سا. اذا هنا استبدال جي ب ا. في هاد لايرين ميساجي تم استبدال
استبدال جي ب ا. وحنا ما نهضروش على قبل هنا في سميتو في الثلاثيه 232 في هاد لو بغا نون ترونسكري عندنا استبدال جي باش تستبدل جي تستبدل ب ا. هنا جي وهنا عندنا ا. وإلا بغينا كنهضروا على سميتو لو بغان ترانسكري غنكونوا استبدال سي ب تي. استبدال سي ب تي يعني طفرات استبدال سي ميتاسيون دو سبستيتيسيون ديال هنا في نون ترانسكري غنقولوا استبدال نيكليوتيد في الثلاثيه هذه في لو تريبلي 282 تم استبدال جي nucléotide G par le nucléotide A. Ou le brin transcrit تم استبدال يعني substitution de nucléotide C par nucléotide T. وهاد سميتو هاد لا سبستيتيسيون هادي provoque une substitution dans la séquence nucléotidique. علاش؟ لان عندنا هنا الاستبدال تم لا سبستيتيسيون دو سيستين par la substitution de cystine par 1 2 3 4 par tyrosine. cystine par tyrosine. وهاد لا سبستيتيسيون عطاتنا ان نوفو بروتين. وهذاك لو نوفو بروتين سي ان بروتين كي انورمال. وهذاك البروتين انورمال دا الى سانتيز ديال ان بروتين كي نون فونكسيونيل. وهاد لا بروتين كي نون فونكسيونيل غتعطينا ان elle provoque l'accumulation de fer dans le foie ou le pancréas ou le cœur, ou ce qui provoque l'hémochromatose. C'est-à-dire là on a une relation gène-caractère, ce qui donne un nouveau phénotype. نعطيكم هنايا هذا الشيء هو ليسونسيال انا درتو لكم هنا. انا غنعطيكم دابا الاخر عليه شنو نعطيوكم هما. ها هو لا ريبونس ديالهم. pour l'allèle HFE sauvage l'ARN messager هي CHG و AGA و UAU و ACG و EGC و CHG و GUC. هما هادو اللي درت لكم نيت انا هنا في لاكوبي هاد الورقه هما اللي عطيتكم نيت هما. هنا كاينين التلاميذ اللي ما يديروش ليا هاد لا ليزون هادي راه نورمالمون ما درتيش هاد لا ليزون راه فو راه هادي راه خاصها دار راه غير هادي راه فو راه ليزون بيبتيديك اللي هي جد مهمه خاصها دار في الامتحان. هاد لا ليزون بيبتيديك هادي هي اللي ما كديروش نتوما. علاش ما كديروهاش؟ هادي سي ليزون بيبتيديك اللي هي جد مهمه. بون هنا لي زاسيد اميني ما نقولش لي زاسيد اميني غنقولوا لي بوليبيبتيد ou bien protéines ou bien séquence des acides aminés. عندنا هنايا الجلين هنا الارجينين تيروزين تريونين سيستين غلاند فالين اكسيتيرا. اذا هذه هي لا سيكونس ديال لي زاسيد اميني اللي مطلوبه منا بور لاليل اش اف او ميوتي. كما كتشوفوا هنا عندنا نفس الشيء غير هنايا في هاد الثلاثيه هذه فهاد لو تريبلي هنا عندنا يو ا سي او ليو دو اي جي سي. يعني هنا الاختلاف كاين غير هنا. وهنا بيان سور هذا الاختلاف غيعطينا اختلاف حتى في لي زاسيد اميني. هنا غتكون سيستين وهنا غتكون تيروزين. بون هذا الشيء هذا هو. شوفوا شحال عليه النقطه هنايا كاينه نقطه على هذا الشيء هو ساهل جدا ليه نقطه. شي لا بيرسون اتانت. السؤال الثاني قال لك عطيني السؤال الثاني ولا نشوفوا السؤال. En vous basant sur les données précédentes, expliquez l'origine de l'hémochromatose en précisant la relation gène-caractère. شنو هو l'origine ديال لا مالادي وتعطيني بريسيزين ليا la relation gène-caractère. Chez la personne atteinte d'hématochromatose, une démochromatose plutôt. Pardon. نعاود سمحوا لي. Chez la personne atteinte d'hémochromatose, une mutation de substitution des nucléotides. أنا قلت لكم كاينة substitution ديال هاد النيكليوتيد هذا G par A.
des nucléotides G par A au niveau du triplet 282 des brins non transcrits. هنا تنهضروا على البران نون ترانسكري لان هاد l'ARN messager راني جبتها من لو بران نون ترانسكري des gènes codants pour la synthèse de la protéine HFE. يعني وإلا كنا كنهضروا على لو بران ترانسكري substitution كما قلت لكم de C par le nucléotide C par T au niveau du brin transcrit. هادشي غيعطيني substitution de cystéine par tyrosine. نتوما كتشوفوا هنا cystéine تبدلت par tyrosine au niveau de la séquence des acides aminés de la protéine HFE, ce qui entraîne ou la provoque la synthèse d'une protéine HFE non fonctionnelle, yani anormale, pas de synthèse de l'hepsidine, ما تسينتيزاش كاع l'hepsidine ما كتمش لا سانتيز ديالها au niveau des cellules hépatiques, augmentation إلا ما كانش هاد l'hepsidine اش غيوقع augmentation du taux de fer circulant, le taux de fer في le sang غيكون بزاف et son accumulation progressive غتكون التجمع ديال هاد لو فير فين في الكبده وفي البنكرياس وفي لو كور في القلب. Augmentation du taux de fer circulant et son accumulation progressive dans le foie, le pancréas et le cœur, d'où l'apparition de l'hémochromatose, يعني apparition de la maladie. Donc, un changement au niveau de la séquence nucléotidique, يعني un changement au niveau de gènes, un changement au niveau de la séquence nucléotidique des gènes induit ou la provoque ou la TD, il a un changement au niveau du caractère et apparition d'un nouveau phénotype, يعني مظهر خارجي جديد. إذن هنا شنو تنلاحظوا؟ هنا عندنا علاقة يعني une relation gène caractère. وهذا هو التمرين، هذا هو التمرين اللي عندكم، يعني خاص غير خاص الخدمة هي اللي خاصها ما غير السهل. ونتمنى تكونوا فهمتوا التمرين ان شاء الله. الى تمرين اخر ان شاء الله.